شوف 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 شوف، اللهم بارك اللهم بارك. قول بسم الله بسم الله. اللهم بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان، اليوم ان شاء الله عندنا تحدي. اليوم غنديروا الدجاج مقرمش ان شاء الله. الدجاج غنديروا ان شاء الله التحدي، غننافسوا المطاعم الكبرى. غنديروا الاخوان الدجاج مقرمش في هذه البرية كما كتشوفوا، اللهم بارك. شوف تبارك الله الخلفية كي كتبان لكم. اليوم ثاني جينا لهذه البرية، غنشاركوا معكم الاجواء. يا سلام. اخوان، غنديروا هذا الشيء شي حوايج بساط، يعني شي حاجة بسيطة وغننافسوا بها ان شاء الله المطاعم الكبرى. التحدي ديالنا واش غننجحوا فيه ولا لا؟ كملوا الفيديو وغتشوفوا المفاجاة ان شاء الله. اخوان، بعدا شكرا لكم بزاف لاي واحد كيدعمنا ب j'aime، partage، تعليق ديالكم زوين، اشتراك في القناة وتفعيل الجرس. شكرا لكم بزاف الخوت، وقولوا لي الافكار ديالكم في الشهر المبارك، كيفاش بغيتوا ان شاء الله النوع ديال الفيديوهات اللي بغيتو نحط لكم في رمضان. كاين نيت نديروا التحدي بحال ما كان في البرية في رمضان، الافطار في شهر رمضان، ولا نشارك معكم الاجواء الرمضانية في الاسواق، ولا الجولات في اماكن عموميه. اقول لي فاش بغيتي في رمضان الخوت، مرحبا بكم. والتوقيت ديال الفراجه كتبوا لي في التعليق التوقيت ديال الفراجه اللي غتناسبكم في رمضان ان شاء الله. اليوم خليونا نكملوا التحدي ديالنا. اجي نوريكم الحوايج باش غنصايبوا الدجاج مقرمش، شي حاجة بسيطة. شوف داكشي بسيط الخوت، غنشاركها معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا الخوت، اللهم بارك، عندنا العطريه ديالنا، الكمون، خرقوم، بزار وشكنجبير، الملحة، الزيت المائدة، عندنا البطاطا ان شاء الله باش نديروا الفيت ديالنا، وعندنا الدجاج ديالنا، اللهم بارك. ها هو اللهم بارك الخوت، هاد الدجاج ديالنا. المهم عندنا هاد الكمية راه بزاف عليا كاع، ما غنديش الكمية بزاف كثيرة الخوت. وتبارك الله والمقيله باش غنطيبوا الكراده ديالنا. اخوان، هذا الميكرو يلا خديتو، يلا خديت داك الميكرو. قولوا لي الصوت واش عجبكم الصوت ديالو ولا ما عجبكم الخوت؟ عطيوني الراي ديالكم في الصوت واش مزيان ولا ما مزيانش. اخوان، شوف تبارك الله الطبيعة، اللهم بارك. شوف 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 شوف، يا سلام، اللهم بارك الخوت، الطبيعة يا سلام. ان شاء الله خليكم نشارك معكم الاجواء ان شاء الله، ونبداو في l'étape ديالنا. اخوان شوف، باش يجينا الدجاج مقرمش، اول حاجة غنديروا واحد جوج بيضات. دابا درنا جوج بيضات، غنديروا فيه دابا ال force ديالنا بركة. غنديروا فيه ال force وغنديروا فيه العطريه. غتشوفوا التحدي واش غينجح ولا ما غينجح. غنديروا شكون نديروا ليه بزار، العطريه ديالنا العادية، وغنديروها على جوج بلايص الخوت. راه غنديروا عطريه هنا هكا هكا. هادشي اللي كان الخوت. باش العطريه تدخل الدجاج ديالنا تكون هو هذاك ان شاء الله. ها هو وغنديرو حتى شوية هكا صافي. هادو غنخلطوها هكا مزيان حتى هادشي هاد العطريه تخلط في هادشي. وغتقولوا واش هاد التحدي هو هذاك ولا ماشي هو، واش هكا كيتخدم ولا ماشي هكا كيتخدم. المهم ان شاء الله غنديروا التحدي، نديروا حسن ان شاء الله المطاعم الكبرى ان شاء الله. نضيفوا شوية الماء. ها التخليطه ديالنا هي درناها، هذه راه وجدناها. شوف باش يطيب دغيا، يطيب ويشرب لينا التخليطه ديالنا مزيان. خصنا اي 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 نغمسوها مزيان في هادشي. واخا شتا الخوت غنجيبوها هنا تاني وغنديروها بحال هكا. وما غنوركوش عليها ونخليها جنب، وغنجيبو واحدة اخرى ثاني نفس العملية، غنضربوها بالموس باش الطياب يدخلها دغيا وهادشي تشد. اي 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 نيري على plan. هادشي تخوالينا الخير الخير تبارك الله اللهم بارك. هادشي الخير. شوف المهم هادشي اللي كاين كافينا قاضينا غرض. غنديرو بحال هكا وغادي نديرو لها ثاني في الطحين بحال هكا. وغندورها في الطحين مزيان ونخليوها ثاني الجنب. اخوان الدجاج ديالنا باش يطلع لنا مقرمش غنديرو بحال هكا. بعد ما خليناه المرة الاولى وغطسناه وخليناه يرتاح، دابا عاوتاني غنزيد عاوتاني ندورو بحال هكا. شوف شوف يدور بحال هكا، يدور مزيان حتى يتشكلوا لنا هاد الخيوط، وما راه غيعطيونا ديك التقرميشه ديال الدجاج. وغنستعن بهاد القراده حيت ما عنديش شي بلاطو اخر فين نحطهم. غنستعن بهاد القراده هادي، نسبق لها شوية د ال force ونخدموها هي نيت نستفون فيها. هاكا شفتوها؟ ها هي اللهم بارك. شوف ها هي نحطوها بحال هكا ونجيبو الفخ الثاني الاخر. وغنديرو تاني بحال هكا الخوت. شوف التجربة راه اول مرة كنديرها وكنشاركها معكم على المباشر. هادشي اللي بالك كتشوفوه على المباشر الخوت، واش غيصدق ولا ما غيصدق داكشي هو الله اعلم. احنا درنا البيض، درنا كل شيء. ها هو الخوت بحال ما هكا. شوف اللهم بارك الطبق ديالنا ها هو. دابا الطبق ديالنا غنطرفوه على الجنب وغنقيو هاد البلاصة، عاد نكمل معكم الفيديو. غنشعلوا العافية وجدنا العواد باش ان شاء الله نديرو التحدي ديالنا. الجمر ديالنا خلينا كيوجد، والضروري شنو هو المساند ديالنا؟ هو الدكة ديال اتاي، نوجدوها ان شاء الله. يوجد الجمر ونحطها فوق منا، والدجاج ديالنا كانطاكي كيطيب، يا داكشي يا سلام. الرضا التحدي غيكون صعيب، العواد ما بغاتش تشد فيهم العافية فازقين، غنستعنوا بالبوطه ان شاء الله. عندما الخوت غنديروا دابا الزيت، اخوا وليدي. العواد فازقين ما بغاتش تشد فيهم العافية، غنستعنوا دابا بهاد البوطه وان شاء الله التحدي ديالنا واش غننجحوا فيه ولا ما غنجيو فيه. هو اول حاجة لقينا التحدي مع العافية، نشعلوا العافية ما مكتباش. احنا دابا خدامين بالبوطه، خط عطلنا عليه شوية، ولكن شوف شنو. يا سلام. اش بان لكم كان فين نزيدو الثالثة ولا لا؟ والو. هذا هو الدجاج كنطاكي ديالنا، خليوه يطيبوا على خاطرهم بشوية عليهم حتى كان يطيبوا، ونقلبوهم ثاني واحد شوية باش يخرجوا لنا ان شاء الله داكشي اللي بغينا. اش بان لكم واش هو هذاك ولا ماشي هو؟ دابا وجدوا ان شاء الله الفريت. الفريت غندير لها ان شاء الله هذه هي الطريقة ديالها. الفريت ديالنا هو وجدناه، داكشي ناضي. دابا اش بقى لينا؟ غنمشيو ان شاء الله نقلبوا الدجاج ديالنا واش طايب. البراد راه خليته فوق هاد الجمر هنا كيطيب، داكشي غادي يا سلام والله، داكشي الخوت يا سلام. الا وصلتي حتى لهاد المرحلة ونسيتي ما درتي j'aime التعليق ديالك ولا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، انا فكرتك. يلا قبل ما تنسى ديرها. يلا خليونا نكملوا الفيديو ديالنا. داكشي اللهم بارك، داكشي واخد اللون ديالو، واخد اللون الذهبي، اللهم بارك. التحدي ديالنا قولوا غننجحوا فيه ان شاء الله. شوف عرفتي داكشي يا سلام. ها انتم الخوت، شوف اللهم بارك. شوف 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 شوف. شوف لي اللهم بارك. شوف الدجاج كي داير، داكشي حلال طيب، داكشي اللهم بارك. خليهم داكشي ديال المطاعم ما كتعرفش اش كتاكل. بقادو نزيدهم واحد شوية باش نحيدهم حتى هما. الدجاج ديالنا راه طاب يا سلام. شوف يا سلام، تبارك الله اللهم بارك. يا ريس اللهم بارك الخوت. شوف يا سلام يا سلام والله داك الشيء واعر تبارك الله. باش الزيت ما تضيع غنديرو فيه التوخ. هاد الفيت راه كثير صراحة بزاف كاع، ولكن غنديرو. هادشي اللي درنا دابا راه غيكفينا، ولكن هادشي اللي بقى ما غنضيعوش، غيطيب هادشي تاني ونزيدو، ماشي مشكل. الفريت هو قريب يوجد. عرفتي شحال ديال الوقت ديال هاد البطاطا؟ واو خوت، الفريت ديالها اللهم بارك. اخوان الطبق ديالنا راه وجد اللهم بارك. بلاتي بعدا نراجعوا هذا تاي الدكه نراجعوها. يا سلام، حتى هي راه خلينا الخوت طيب على خاطرها. شوف شوف شوف، اللهم بارك. بسم الله، داكشي اللهم بارك. الطبق ديالنا راه هو، شوف اللهم بارك. بان لكم شو الطبق؟ اللهم بارك. اسمع ليها تقريبا، اسمع. ولكن اللي مزيانه هي نقولوا بسم الله. وشوف شوف شوف كيفاش تحمر، شوف كل ما كشوف اللهم بارك. داكشي محمر. شوف انا نقول بسم الله، بسم الله. وعلى بنا، وعلى بنا الخوت، والله وعلى بنا، واعر واعر. أقبط الله أكبر. اسمع اسمع اسمع. شوف اللهم بارك. شوف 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 الدجاج هنا، شوف شوف باش تعرفوا بانها طيب. شوف شوف التحميره وصلت حتى للعظم، داكشي طاب على حقه وطريقه، والله داكشي يا سلام. جا كلشي على التقريم. شوف شوف دا الفريت، شوفوا الفريت كي دايرة، طلعت اللهم بارك. وخدت الطياب والله طبت على خطره. يا سلام، مشينا نساو. شوف شوف لي على هاد اللقطة كي دايرة. شوف شوف لي ضربوا هاد اللقطة كي دايرة. شوف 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 اللهم بارك، اللهم بارك. يا سلام يا سلام. احنا الخوت الاهم ديالنا هو نشاركوا معكم التحدي، نشوفوا واش نجحنا في التحدي ولا لا. الحمد لله التحدي ديالنا نجحنا فيه، داكشي اللهم بارك. هادشي ما غناكلوش كامل الخوت، راه غناكل غير هادي وغنزيد وحده تقريبا، وغنزيد وحده، وهادشي غندير للدار حتى عاوتاني نتعشى به ولا فهمتوني. ولا الا جا شي واحد مكتاب ليه مرحبا، انا راه غنزيد شي وحده بارك عليا. هادشي اللهم بارك. الفريت هادي طلع داكشي اللهم بارك. قلت كدير اتاي. خليكم مازال الفيديو مازال باقي ما سالينا، نسالي بعدا هاد الغدا ديالي وغادي نشارك معكم l'étape اخر. الخوت دابا اللهم بارك، اش كيبان لكم؟ طبلات الشطبات. الحمد لله دوزنا معكم النهار كامل، شارك معكم هاد التجربة ديال الدجاج كنتاكي او الدجاج مقرمش. المهم العنوان ديالنا هو نتحداو المطابخ الكبرى. الصراحة تحديناهم، المذاق ما نعاودش لكم. شوف ما شي حاجة اللي واعرة بزاف صراحة. انا ما عمر كليت ديال المطاعم الكبرى، ولكن تحداهم المذاق ما يكونوش بحال هذا. بنين واعر، طلع الدجاج اللهم بارك. تقرميشه راه نتوما سمعتوا الصوت ديال هذاك الشيء، يا سلام. النهار دوزناه اللهم بارك في هذه البرية، في هذه البرية. كنشكر اي واحد وصلت لهذه النقطة، واي واحد عطانا شوية من وقته. شكرا لك بزاف، والناس اللي كيدعمونا ما كينساوناش les j'aime، التعاليق ديالكم الزوينين، الافكار ديالكم من الفيديوهات. هذا الفيديو نيت الاخوت راه واحد من الاخوان ديال القناه، نسيت السمية ديالو، راه هو اللي كان طلب ليا، قال لك حاول دير الدجاج كنتاكي وشي افكار اخرين، قال لك ديرهم قبل رمضان. انا غنحاول نطبقهم، وانتم عاوتاني الا بان لكم شي فكرة اعطيوها ليا قبل ان شاء الله الشهر المبارك. وما تنساوش كما قلت لكم في البدايه، اعطوني ال programme ديال رمضان، كيفاش بغيتوا الانواع ديال الفيديوهات اللي بغيتو نحط لكم في رمضان، والتوقيت ديال النشر. عطوني حتى التوقيت ديال النشر اللي كتناسبكم، اي التوقيت اللي فيه بزاف ديال اللي زعما تكرر بزاف هو اللي غنطبق، ولا الفيديوهات اللي معاودين بزاف هما اللي غندير ان شاء الله. هاد البلاصة غنوريها لكم. هاد البلاصة كان واحد يوتيوبر، وهما جوج وتبارك الله يوتيوبر كبار، يعني كيديروا هادشي ديال البريه. جاو دوزو 24 ساعة في هاد البلاصه، خلاو موسخه صراحه، ما فيها ما يتشاف. جيت انا الصباح راه جمعت شي حاجة راه هو هنا، وباقي ان شاء الله غنوض دابا غنجمع الدوزان ديالي، غنجمع كلشي وغنقي البلاصة وغنوريكم كيفاش خلاو البلاصة الخوت. La tente راه درتها على ود الشتا، الا جات الشتا تلقاني فين نتخبى. الحمد لله ما كايناش لا والو، ولكن دابا راه كاين الجو ديالها، راه قدر طيح لي دابا. المهم التحدي ديالنا راه ساليناه، النهار ديالنا دوزنا معكم بخير وعلى خير. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم كنتسناكم الراي ديالكم في التعاليق. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله، والراي ديالكم ضروري. نجمعوا هذا الشيء ونجمع، قلت لكم الزبل، نوريكم الزبل اللي خلى داك يوتيوبر. راه هاد الناس اللي كيديروا صناعة المحتوى وكيجيو البريه، راه حنا اللي خصنا نكونوا قدوة لدوك الناس اللي كيجيو مرة مره. هذاك اللي كيجي يدوز نهار الحد ولا السبت، حنا خصنا نفكروا كل فيديو نقول ليه جمع زبلك، خلي بلاصتك نقيه.